بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. شكرا يا رامي عيسى، والله أشكرك من كل قلبي. بسببك أنت أنا اهتديت ووجهت إلى الطريق الصحيح. كنت أنا في التشيع وكان لدي عقل لا أعلم ماذا أقول لك، ولكن كانوا يخدعون المعممين لعنهم الله، لعنهم الله هم وإيران وجميع من تسبب بهذا الدين الأذى. وأحب أن أشكرك على كلامك الطيب، وهذا كل ما أريد أقوله، وشكرا لك يا أخي. والله إني كنت في التشيع، والحمد لله بسببك أنت تركت التشيع وصرت سني، ولله الحمد. فأتمنى أن تكون دائما هكذا تنشر مقاطع جميلة، وشكرا لك يا أخي.